كل واحد مننا عنده ذكريات مليانة تفاصيل وصور، تفاصيل نتذكرها تحسسنا بالشجن، وصور نشوفها نبتسم، وذكريات تحسسنا بالألم. ذكريات لولاها ما كنا إحنا، وما في أجمل من البدايات ولو كانت صعبة. حتى لو سمعنا خبرة غيرنا تبقى بصمتك غير عنا، خبرتك اللي حاملة اسمك بصعوبتها وتحدياتها، ويبقى بيننا وبين الحياة ذلك السر الكبير. اللقاء من الصفر.